انا ابي الاهلي، هاتوا الاهلاوي هاتوا. طيب بنكد عليكم الخصم الجاي الاهلي. ما يهم، لو تجيب الاندية مجتمعه كلهم مو قادرين عليه. يا ساتر. أحبك كنو. يا سلام، يعطيك. لانك فنان. جال هاتوا النصراوي، هات العيناوي، هاتوا الاتحادي، وهاتوا الاهلاوي. اشكر ربي اني هلالي، يا الله لك الحمد، بكل مجلس يعزني، يا الله لك الحمد. قادمون يا زعماء، ونقول هاتوا الاهلاوي. هلا والله وغلا، اسعد الله مساكم بالخير والرضا. متواجدين في القصيم وخاصة في مدينة بريدة لتغطيه مباراة جميلة وفلق بسيط لمباراة غالية على الجميع، الخلود صاحب الارض والجمهور، والهلال الضيف الغالي على جمهور الهلال. راح ناخذ توقعات الجمهور وباذن الله راح تكون فيه شغبات في المدرج، وخلوكم معنا في هذا الفلوق. معكم اخوكم نور ركابي من عدستكم المميزة عدسة نور. حياكم الله. حياكم الله. الله يبارك فيك. منورين، الله يا هلا، يسعدكم يا حياك. رب. يا مرحبا. كيف الشعور الليلة يا هلاليين؟ دائم شعورنا دائم عالية. يا اخي متى تشبعون من الفوز قصدي؟ احنا ما نشبع ابد. مرة. مرة. ايش القصة؟ والله انا هلال بس. الهلال خصمك الجاي. منهم الأهلي. ما نفكر باحد، احنا ما نخاف من احد. بيقولون لكم لا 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 في المدرجات. لا والله ما مرة. مرة. ما انتم خايفين؟ ما نخاف من رسالة أحد. لجمهور الاهلي. هيا تعال هيا تعال. هيا. نور. كيف التفاؤل الليلة؟ ان شاء الله نقول اليوم نتيجة كبيرة باذن الله. نتيجة كبيرة. نعوض ما متى صار. تشبعون يا هلاليين؟ متى تشبعون من الفوز؟ الهلال ما يشبع. بطولات وخلصتوا كاس واخذتوا اسيا اخذتوا. باذن الله نقول الهلال دائما في المنصات، هذا مكانه. احنا ما نتنازل عن هذا المنصب. باذن الله ان شاء الله الدوري بفارق كبير هذه السنة. وشعوركم بعد مباراة العراقي الاهلي؟ الجاية قصدك؟ الجاية اسيا، اللي بعدها الاهلي. لا ان شاء الله على تم الاستعداد، الهلال دائما مستعدين. اكيد. الاهلاوية ناويينكم الليلة. لا مو ناويين، نقول لهم ان شاء الله مالكم يتفاهم معكم. كيف الليلة معاكم؟ لا ان شاء الله خمسة خماسيه باذن الله. خماسيه. ايه. جحفلي معاهم. جحفلي معهم والله توي ادري الصراحة، بس والله. خمسة ايه. من حقكم. خمسة، كيف خمسة الهلال بإذن الله. السنة هذه؟ لا لا ماشي مضبوط. مقنع. مقنع. بس الخصم اللي بعده ترى الاهلي. والله انا خطوة خطوة. انت شكلك ما انت معانا. لا معكم جحفلي الأهلي. وما عرفت، والاهلي ما تدري المباراة الجاية. لا الاهلي ثلاثة. الاهلي ثلاثية. ثلاثة ثلاثية. إيه. رسالة لجمهور الاهلي. يا ويلكم والله يا ويلكم. يا ويلكم. إيه. جمهور الهلال ما تملون من الفوز؟ لا ابد ما نمل. ترى مو بالبكيريه الليلة خلود. ما يهم الخصم واحد. كل مكان. ما يهم. طيب بنكد عليكم الخصم الجاي الاهلي. ما يهم، لو تجيب الاندية مجتمعه كلهم مو قادرين عليه. يا ساتر تندم صدقني. ما راح. ها. هاتوا الاهلي، انا ابي الاهلي، هاتوا الاهلاوي هاتوا. مو بعشان ننهزم اخر مباراة. لا لا ابد، هاتوا اخر رسالة ماتش لهم رايح طيب. جاي. شلون؟ رسالة للاهلاويه. هاتوا الاهلاوي، نبي الاهلاوي، انا ابيه، تعالوا. هيا تعال. هيا تعال. يا سلام، توقعاتكم مباراة الليلة؟ 4-1 ان شاء الله. 4-1. نعم. من لاعب متفائل فيه الليلة؟ كنسلو، كنسلو هدف كانسلو. و assist. وشعوركم اليوم ملك الجحفله بيلعب ضدكم؟ مين؟ جحفلي؟ جحفلي. والله العظيم اني مشتاق له، لكن عاد جحفلي جحفلي. نبيك يا جحفلي، والله العظيم اني احبه قسم بالله، لكن عاد اليوم تلقم 4 ان شاء الله. مبسوطين الحين؟ اي والله. كيف الليلة معاكم؟ ان شاء الله تمام، ما عليك. جحفلي. لا لا ما عليك. سكر زيادة. ما عليك هذا الزعيم. تندمون؟ لا لا ان شاء الله. كيف التفاؤل الليلة؟ لا ان شاء الله باذن الله هلاليه باذن الله. هلاليه؟ كلنا متفائلين. انتم عارفين الخصم اللي بعدكم مين؟ مين بس؟ اللي بتقابلونه؟ لا والله ترى مرة ماني مركز. اهلي من جده. لا كالعادة يعني. متفائلين. كالعادة بناخذها رايح جاي. رسالة للاهلاويه. الوعد المباراة الجاية باذن الله. كم تعطونهم؟ 4-5. الابتسامة ابتسامة تفاؤل، نبغى كيف الاجواء معاكم؟ والله ان شاء الله 3-0. 3-0. ايه. مين اكثر لاعب اطربكم الموسم هذا؟ نفز اكيد. نفز. إيه. يا ويلكم من جحفلي. يا ابن الحلال ما هو مسوي شيء، ولدنا. بيجحفلكم. انا عارف ما هو مسوي شيء. تنقلب الليلة. لا لا. بيكسر العقدة. 3-0 منتهية. وش شعوركم ان الهلال جايكم الليلة في القصيم؟ احلى شعور صاد، انت جاي من بعيد ترى. ان شاء الله باذن الله 4. 4. 4-0. متى تشبعون يا هلاليين من الفوز؟ ما نشبع حنا. خربتوا الدوري. والله ما نشبع. سرقتوا البطولات. والله كلنا جيدة. يا سلام. كلنا يشتري. من منافس الهلال؟ ما في منافس. مرة. مرة ريال مدريد. خصمك الجاي الاهلي. سهل والله، سهل ناكله والله، ناكله ولا تندم شيء. صدقني. ها؟ جماهيرهم في جده عريض. حتى لو طلع، حتى لو بين جمهورهم والله ناكلهم ولا شيء. ثقة. ثقة بقوة. رسالة لهم. الله يوفقهم. الاهلي. الاهلي. إيه. ايه لا يا ويلهم. يا ويلهم. جهزوا والله ما يتعشون ذيك الليلة. 5-0. 5-0. مين اكثر لاعب تحبه؟ مترو. يا ويلكم من جحفلي. والله بحزبهم. توقعاتكم مباراة الليلة؟ 5-0. هلا بالأمورة، كيف حالك؟ طيبة. وش اسمك؟ ملك. كم راح تفوزون؟ 9-10. 9؟ من أكثر لاعب تحبينه في الهلال؟ كنو. كنو؟ أحبك كنو. يا سلام، يعطيك العافية. لأنك فنان. مبروك. الله يبارك فيك. الحمد لله، هذا الهلال وهو اسمه يمشي كمبودي. الهلال دايم المركز الاول. حلو مرة الهلال. أيوه. أحلى واحد. والله الجو ممتاز جدا وجايين للاهلي باذن الله، بناخذهم رايح جاي. الخلود تعبكم، كيف الاهلي؟ لا ما تعبنا ولا شيء، الشوط الثاني بس نريح اللاعبين. والله اللي انا ما شاء الله مبدعين الشباب. اقنعكم الهلال؟ دايم مقنع. خصم الجاي الاهلي. قادرين عليه ان شاء الله. هاتوا الاهلاوي، هاتوا. اكيد يا تولالاوي. مو من صالحكم. خصم صغير قدامنا. ياهو. اكثر من موسم نجلده. رسالة للاهلاويه طيب. يا ويلكم ويلا، يا ويلكم ويلا. مبروك. الله يبارك فيك. كيف الليلة معاكم؟ ليلة ممتعة والنتيجة يتذكرها النصراوي. الاهلي شيء زي شربة الماء. يا ساتر تندم. إيه لا والله ما يندم. الاهلي اعطونا هو، مبروك اعطونا الاهلي. حيندم حيندم حيندم. الاهلي حيندم. هات الاهلي ما اعرفه. وش بعد؟ تندم حبيبي. لا لا لا، الاهلي بالمخبات. جاء هاتوا النصراوي، هات العيناوي، هات الاتحادي، وهاتوا الاهلاوي. والله متعودين صراحة يعني. خصم الجاي الاهلي. والله متعودين صراحة يعني، ما في شيء جديد. متعودين على الصدارة، متعودين. نبي سلسلة، نبي الدون، نبي الدون، نبي الدون. وين الدون؟ نبيه اليوم. باقي ما قد شافوه، باقي. نبي الاهلي انا، نبي الاهلاوي انا. الف مبروك للهلاليين. الليلة خصمك اهلاوي. ايه بنجلد وما عليك، ما نبغى اهلي شيء احنا. حتى قلب قال سعودي خلاص. لا بخلط وخلط انا ما عليك. خلط، ها رد عليهم. خلط. لا بنخلطهم ان شاء الله. تخلطونهم؟ ان شاء الله. شو هيا تعال. هيا تعال. الوعد يوم السبت باذن الله. نبي العين، نبيه طالبينه. الوعد السبت ان شاء الله، ان شاء الله تاريخية. ام هدف سامي الجابر، احلى هدف. ابل فيك. خصم الجاي الاهلي. فريق هابط ما يفوز علينا. الهلال معودنا على الفوز والصداره، والصداره بس. احنا الليلة الحمد لله فايزين، الحمد لله، ولكن في استهتار حصل في الدفاع. لكن حصل في الدفاع. الف مبروك للأمة الهلالية، واحدة واحدة واحدة. الف مبروك. تدري مين؟ حنا اللي نقول ايش؟ هيا تعالوا بس. يا سلام حقك. اول شيء السلام عليكم، الحمد لله الفوز من ضعف اداء الحدود. متروفيتش ما سجل، ولودي سجل، يعني ديروا بالك ما دفاع. السلام عليكم. هاتوا العيناوي، هاتوا العيناوي. ما لقينا مستوى، ما لقينا مستوى. وين الفريق يقول وين؟ المستوى يا جيبوا العين، نبي ندعسهم داعس. جيبوا العين، جيبوهم. اشكر ربي اني هلالي، يا الله لك الحمد، بكل مجلس يعزني، يا الله لك الحمد. نبي الاهلاوي والعيناوي، جيبوهم. يا سلام. جيبوا العين، جيبوهم. زعيم اسيا هنا، زعيم اسيا. جيبوهم جيبوهم. بيك العين، انا بيك احتريك، انا العين احتريك وارضك وفي جماهيرك. تعال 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 يا صغير، تعال. انا اقول اللهم لك الحمد والشكر، صدارة بس، قادمون يا زعماء، ونقول هاتوا الاهلاوي. باذن الله اول شيء بنمشي على الشرطة، بعدها باذن الله بيلحقوا اللي هم الاهلي، وبعدها اللي افضل ثاني افضل ليلة منتظره للهلاليه العيناوي انا ابيه. الهلال ما له ند، الهلال ما له ند، الهلال ما حد يعرف له. وهاتوا العيناوي والاهلاوي والنصراوي كلهم ما يفرق معنا، ما يفرق. اول شيء الهلال ما يخشى حد، اعطونا الاهلاوي والعيناوي والنصراوي كلهم. ابي العين رد الثار، ابي العين، هات العين، هات العين. نبي الاهلاوي والعيناوي، كل واحد في الملعب. عطنا النصر 1 نوفمبر تحجيم صغير الرياض، زين عطنا عيناوي قبله تحجيمه ب 10 ايام، وصغير جده قبلها. الف مبروك. ليلة زرقاء. اللهم لك بس تعبكم الخلود الليلة. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد اذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. دقيقة ما اقطع كلامك، يقول تعبكم الخلود. شوف قوة الهلال، جاب 4 وقال تعبكم الخلود. تبون كم؟ الصدق والله. تبون كم؟ بس وصلكم 2. تبون كم؟ وصلنا كم؟ 4-2 وقت العيناوي. تعال والله. خصمك الجاي في الدوري الاهلي. خصم مين؟ الجاي الاهلي. خصم الجاي خصم والله انا احترمه واحبه، فريق كبير وفريق عنده نجوم وفريق محقق دوري يلو، يعني ما جاب دوري يلو الا هو قوي وفريق قوي، فانا احترم الاهلي. لا خليت فيه احترام. احترموا الاهلي، ترى الاهلي فريق قوي، ما اخذ بطولة يلو. مبروك. الله يبارك فيك. كيف الليلة؟ متعودين على الصدارة، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. مباراة ورا مباراة إن شاء الله لين ناخذ البطولة بحول الله بدون أي خسارة. تلعب في اسيا ثم تلعب ضد خصمك في الدوري الاهلي. هذا الهلال الحين أنا جالس أدور فريق ينافسني، أنا قاعد أنافس نفسي، ما في فريق ينافسني في الملعب. في الملعب وجوا الملعب، اللهم لك الحمد حتى ترضى، اللهم لك. الأرض أرض والزمان إيش؟ نقطة نهاية السطر. سلام. وفي ختام هذه الليلة الجميلة، الف مبروك للامة الهلالية، صدارة رباعية، وباذن الله نوعدكم ان القادم اجل مع عدسة نور. ولا تنسونا في الختام like و share واشتراك. استودعكم الله وبما الله.